السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير، كلشي مزيان. عرفتي تشهيت الملاوي ديال الحطب. الوالدة مسكينه ناضت بكري، عجناتهم وقاداتهم وبدات تخبز فيهم مع الطحين ديال القمح. ما نقول لكم شوف فنين وجاو مرخيين، يعني هي مسكينه سمناتهم وداكشي باش تقادهم وطيبهم. ساعات ترخاو ليها، ولكن جاو لذاذ وفنين، واحد الاجواء ما نقول لكمش واعرة واعرة. شحال هادي بينا وبين هاد الاكلات هكا على الحطب. سبحان الله، ندورو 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 نرجعو للطبيعة. ايوا الله يخلي لي امي انتي يا ربي، واميمات جميع المسلمين، الله يطول لها العمر. مسكينه عراقت وخا على الصباح، الله يحفظها لينا يا ربي. عرفتي البنات ما نقول لكمش هاد الملاوي كيجيو مع زويته بلديه وزبيده، عرفتي جاو كيهبلوا كيهبلوا، جاو لذاذين وهشاش وفنين. هاي مسكينه كتورق فيهم تاع العجينة ترخات ديال القمح. ايوا بالصحة والراحة. نتمنى ما نكونش شهيتكم في هاد المليويات.